العرض ديال اليوم غادي يكون شقق هوت ستوندين منطقة سي رحال. اليوم هميزات ديال الصيف، الناس اللي كيقلبوا في منطقة سي رحال الشاطئ، جبنا لكم الشقق فينيسيون توب والثمن جد مناسب. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معنا في عرض جديد على القناة. العرض ديال اليوم غادي يكون خصوصا لميزات ديال الصيف، الناس اللي كيقلبوا على شقق يعني قرب البحر في هذه المنطقة ديال سي رحال الشاطئ. مرحبا بكم في هذا العرض. اذا اليوم في هذا الفيديو غادي نوريكم جوج ديال الشقق. الشقة الاولى اللي المتراج ديالها 52 متر، والشقة الثانية المتراج ديالها 53 متر. بالنسبة لهاد لا ريزيدونس او هاد الاقامه، هنايا عندنا في هاد الاقامه يعني 3 شقق فقط في العماره، يعني 3 شقق في الايطاج، عفوا 3 شقق في الايطاج. عندنا الشقه ديال 57 متر اللي جات شوكه، و53 متر و52 متر. اذا الشقه اللي غادي نوريكم الشقه الاولى اللي المتراج ديال 52 متر. سي رحال هاد الشاطئ، هاد المنطقة هذه اللي كتبعد على مدينة الدار البيضاء تقريبا واحد 40 كيلومتر، تقريبا شي 45 دقيقة أو 40 دقيقة. هاد المنطقة اللي كتعرف واحد الإقبال كبير فصل الصيف، كيكون واحد الجو فريمون شي حاجة زوينة، يعني أجواء صيفية كتكون في هاد المنطقة هذه، ومعروف البحر ديال هاد المنطقة. اذا الناس اللي كانوا اتصلوا بيا خصوصا الناس ديال الجاليه المغربيه المقيمه يعني خارج الوطن، مرحبا بكم في هذا العرض. كنتمنى ان هاد الشقق يعجبكم، خصوصا ان الاثمنه هنا اثمنه مناسبه. حنا كنقولوا اثمنه مناسبه بالنسبه للموقع ديال الشقق وبالنسبه للفينيسيون اللي في هاد الشقق هادو. اذا هنا كتشوفوا معايا الصالون، مساحه كيبان لك ان الصالون مساحه كبيره. هنا كنعاود نذكر ان المتراج ديال هاد الشقه 52 متر. وغنكتشفوا باقي الشقه 52 متر. عندنا الصالون اللي شفنا في اول فيديو كبير. هنا غرفه بالبالكون. اذا نشوفوا معايا ما شاء الله واحد الفينيسيون اللي فريمون شي حاجه طوب. اذا هنا غرفه بالبالكون بلاكارات. اذا هاد الشقه ما شاء الله فيها شميشه الصباح وشميشه العشيه. وهنا الشكل ديال الحمام. اذا هنا الثمن 7000 درهم المتر. هاد الشقق قراب البحر، يعني عندك تقريبا واحد 10 دقائق او اقل. هنا كنهضروا على رجليك يعني ابي. وغنكتشفوا باقي الشقه. هنا الغرفه الثانيه. يلا صحاب سي رحال، الناس اللي كيقلبوا في هذه المنطقه يخليوا لنا تعاليق، يخليوا لنا الراي ديالهم في هذه الشقه هذه. وكيف كنقول دائما كنحاولوا اننا نوصلوا لكم ثمن المتراج والايطاج، واللي مهتم راه غادي يمشي ويشوف مباشره. اذا هنا الشكل ديال الكوزينه. كوزينه جات مجموعه يعني مربعه. اذا بلاصه الماكينه الصابون، وهنا بلاصه الثلاجه. اذا هاد الشقه المتراج ديالها 52 متر. وغادي نشوفوا الشقه الثانيه للمتراج ديالها 53 متر.
وكاين 57 متر. اذا هاد الشقة هادي الثمن ديالها هو 36 مليون. وبالنسبه يعني اللي بغى شقق اقل من هاد الثمن، يعني 32 34، يعني كاين الشقق في هاد المنطقه ديال سيدي رحال لاقل من هاد الثمن، يعني على حساب المتراج الصغير، يعني المتراج صغر من هاد المتراج ديال 52. وكاين كذلك غادي يكونوا فيديوهات في مساحات كبيره، يعني اللي باغي 3 شامبر و صالون غتكون عروض ديال 3 شامبر و صالون مساحه كبيره. اذا هنا عندنا 3 في الطاج، 3 شقق في الايطاج. وغادي نشوفوا الشقه ديال 53 متر اللي كذلك يعني فصلتها، يعني فصلتها يعني مزيانه. اذا ما شاء الله شوفوا معايا الفينيسيون، شوفوا معايا شكل بيبان ديال تركيا. اذا بالنسبه لهاد الشقق كاينه 52 وكاينه 57 وكاينه 53 اللي غادي نشوفوها حاليا. هنا المتراج 7000 درهم المترو، يعني الشقه ديال 52 متر جات ب 36 مليون، والشقه ديال 53 متر جات ب 37 مليون. اذا غادي نكتشفوا الفصاله ديال الشقه الثانيه. اذا هنا الدخله، هنا الشكل ديال الحمام. اذا هنا كي كتشوفوا معايا الفصاله ديال هاد الشقه، فصاله روعه. جا الصالون في هاد الجهه، فينيسيون ما شاء الله. اذا هنا الشميشه راه داخله لهاد الشقه هذه، شقه بواجهتين 53 متر. كنذكركم بان المنطقه هي منطقه سيدي رحال الشاطئ. هاد المنطقه اللي كتعرف واحد الاقبال كبير خصوصا في فصل الصيف. وحتى هاد الشقق الناس يعني اللي باغي ياخذوهم قصد الكراء يعني كيتكراو بواحد الثمن، يعني كيكون اقبال كبير على الكرا. يعني حتى اللي بغى يدير بروجي، يعني بغى ياخذ هاد الشقق الاستثمار. هنا الكوزينه، هنا عندنا شومبر بالبالكون. اذا الشقق اللي هما يعني قرب البحر، عندنا 10 دقائق او اقل البحر. اذا اللي مهتم بهاد الشقق ما عليه الا التواصل معنا.